الامانة ديالك ان شاء الله، انا نعطيك النمره. قال لك شحال معايش كيكون اخويا في السطيف؟ يكون تما. 5 يكون تما ان شاء الله في محطة الطرقيه، ياك اخويا؟ ياك؟ الطرقيه. الله يحفظك. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم. كلشي بخير؟ هانيه، صحة، لاباس، صباح رباح خوت. نتمنى الله سبحانه وتعالى يسر لنا ولكم الامور، الله يعافينا ويعافيكم باللي فيها الخير. حنا الخوت واحد ال commande، واحد الاخت عاوتاني، واحد الاخ من سطات، مدينة سطات، تحية ليهم. وخدا واحد ال commande اخوان ديال الشريحه، ما شاء الله، التاونتيه البيضاء، غزال داكشي. الخوت حنا كنقادو لهم ال commande ديالهم، الله يسخر ليهم، الله يسخر كل واحد وياكلوه بالصحة والعافية والهنا والشفاء. الاخت اللي مسافرة عندها واحد المرض، نسال الله ان يشفيها ويعافيها، الله يشافي جميع مرضى المسلمين يا ربي. الشريحة الخوت راه بيضة وغليظه تبارك الله، راه المليحه نتوما الخوت، باش ماشي تقولوا ورطوبيه، رطوبيه والمليح والمذاق. قدينا لها الكرتونه والكرتونه الثانية والكرتونه الثالثه. المهم الزويته الخوت اش راه املو ديال واحد الصديق تا هو، الله يدير تاويل الخير والله يسر الامور للجميع. والقرقاع تا هو حنا نوريو لكم الخوت حاجة بحاجه، والله يسر الامور جميع وخليكم معنا. كاع عندهم تا commande ديال القرقاع، قرقاع هو كله تبارك الله غزال، 75 درهم حبه حبه، البيوضيه والمذاق والشهده. الخوت هانتوما القرقاع تشوفوا كي داير. تا هو بغى الخوت جوج كراط، بغى 3 كيلو في 3 كيلو، نقسموها على جوج كراطن ان شاء الله. نشوفوا هذاك كي داير. هانتوما الخوت، كان يتخوالك الخوت اي حاجة كنعبروا الخاوي باش ما نديو ديال حد ما يدينا د حد. وهذا كنزيدو الخوت الغرام ديالو، الطاره ديال الكارطون، باش كاع الميزان راه مسؤولية ديالنا والله سبحانه وتعالى يسالنا عليه. لهذا كنبغيو كل واحد يدي الحاجة انه كانه نفسه، وكما تنقولوا لا يؤمن احد حتى يحب لنفسه ما يحب لاخيه المسلم. والحمد لله، اللهم لك الحمد، عندنا خوف الله، اللهم لك الحمد. وهانا الخوت وكنوفيو الميزان وما نخليوش ناقص، والله يسر الامور. نعبروا لهم الخوت 3 كيلو ديالو. وقرقاع راه غزال الخوت، عرفتي واحد القرقاع راه 90 درهم في المحل، حنا كنقصو 300 فرنك على المحلات والعطاره. الله يسخر، الله يسر الامور كامل. واللوز هو الاخوان شي حاجة مزيانه، حبه حبه، البلدي، خيرة الله. وشوفوا الخوت شي سلام ومتابعين كيلو تا هو ال commande، والله يسر. اللوز 85 الاخوان، 80 درهم الخوت عند العطاره، حنا دايرين له 85، قانعين، كنتعاونوا بعضياتنا. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، راه ناقصين 15 درهم، 10 دراهم في الحاجه، كلشي ثمن مناسب، والجودة اهم حاجة الخوت والمعامله. واللي بغى شي commande راه يلقى الرقم ديالي في الواتساب، ال appel، تواصلوا معنا. واللي بغى شي commande لاي بلاصة في المغرب، خارج الوطن، داخل الوطن، ومرحبا. والتسبيق الاول والامانة توصلك ان شاء الله حتى لدارك. ودائما الميزان يا اخوان ضروري، العبار من الدار. وبصحة والعافية الجميع. هنا الخوت حنا سالينا ال commande، نجمعوها ان شاء الله دابا، نغلفوها. اللوز، ها القرقاع، هاد القرقوبه الخوت، اللي كياخد شي commande كنديرو من عندي، كيدير 40 درهم الكيلو، ولكن في كل commande كندير واحد نص كيلو cadeau من عندي هديه الاخوان كيذوقوا منه. المهم هادي من عندي نص كيلو، اما اللي بغى شي حاجة مرحبا، كيدير 40 درهم الكيلو ومرحبا الاخوان. وديال بلا قشرة راه 75 درهم، راه قلتها لكم، ومرحبا بالجميع والله يسخر. والزويته هي 85 لتر، شي حاجة يا سلام، والله يدير الخير. ها المحطة الطرقيه ديال القنيطره، نصيفطوا الاخوان للسطات. والسخيره هي الخوت، والله يبارك والله يوصل على خير. وتحياتي للحباب كاملين والله يسر الامور. الكرتونه الاخرى هي اخويا، الله يسخر لك بالصحة والعافيه.